حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل الصابون الموفر للغساله الاوتوماتيك. انا كده ببشر صابونه، صابونه بريحه. هي هاتي اي نوع صابونه بس يا ريت تبقى صابونه ريحتها حلوه. كده بقى هبشرها ونرجع بقى نشوف انا جبت رابسو ايه. انا جبت كيس رابسو فل 2 كيلو ونص. هما كلهم شكروا لي في ده الصراحه، فانا جبته. ده عمل 25 جنيه. جبت دوت، وجبت كيس برسيل، ده كيلو برضو عامل 25 جنيه. جبته بالرافندا عشان الريحه. وجبت الصابونه اللي انا بشرتها في اول الفيديو، هي اللي قلت لكم عليها. وده كيس فانيش. وجايبه 2 كلوركس الوان، ده باودر. ودول ملح ليمون. وده نص كيلو كربوناتو. هي دي الحاجات اللي معانا اللي هنكمل بيها الخلطه. حبايبي اهي البصلايه اهي الصابونه اللي انا بشرتها. وده بقت صابون كان عندي. دي حتت كده بتفيض فبركنها. انا راخره ايه هبشرها على الصابون اللي عندي. على فكره انا الصابون ده استعملته طلع تحفه. الرابسو نضف لي الغسيل. انا هنا هحط نص الكميه، وهفضي كيسين الكلوركس وكيس الفانيش اهو زي ما انتم شايفين. وهحط ملح الليمون. انا جايبه دول ب3 جنيه، هحطهم كلهم. وجايبه نص كيلو كربوناتو. هحط تقريبا اكتر من ربعه، يعني هيفيد حبه صغيرين. وهفضي البرسيل كمان اهو. بص انا بملى الكوبايه اهو قدامكم. الكوبايه دي هتاخد اكتر من ربعه. بس كده هبتدي بفضي البرسيل بقى، وهقلب وهحط نص التاني، وهحط الصابونه كمان كده. يا رب اقول لكم، يا رب الفيديو يعجبكم وتجربوه. ما تنسوش اللايك، واللي اول مره يشوفني ما ينساش الاشتراك في القناه. ويا رب الفكره تعجبكم وتجربوه. اقول لكم مع السلامه.